يلا افتح بسرعة، يلا. تفضلوا. شكرا. تفضلي. كيفك أرشي؟ شو أخبارك؟ أنا منيحة خالتي. خالتي وينو شوريا؟ هو فوق، رح ينزل بعد شوي. بصراحة ما ضل وقت للعرس، قلت بيجي وبحكي معكم شوي. بصراحة بابا خجلان يحكي بالموضوع. ليكي خالتي أنا بدي عرس بسيط، بس بابا هو عم يفكر بشي تاني. قابل الصبح هالشخصين جوهي وهاد روشان منظمين أعراس. بتحبوا تشوفوا المطرب يلي رح يغني بالعرس؟ هو موجود برا. ايه طبعا. تعالوا رح أعرفكن عليه. تفضل. بالإذن. شكرا. ايه مزبوط، بس انت لازم تحط ببالك، لازم تتحمل هالمخاطرة. تفضل. الظاهر لازم ذكرك، إذا كنتي ببيتنا أو بدلهي القواعد هي نفسها وما في شي تغير أبداً. شو أنا يلي قلت لك؟ تنسى جزدانك جوا؟ كأنك عم تتزاكي علي كتير، بظن لازم أعلمك درس ما عاد تنسيه أبداً. فوتي. مين هدول اللي هنيك؟ شوريا، تعال ابني، خلينا نفوت. امي مين هدول اللي مع أرشي؟ حابة أعرفك على هدول الأشخاص، منظمين أعراس. امي أنا شو قلت لك؟ ما بدي مظاهر بلا طعمة، بس أنت امي لك. شوريا ابني، هذا زواجك الثاني، بس هو زواج أرشي الأول. أنت فكر باللي رح يحسوا أبوها إذا ما كان عرس بنته الوحيدة ضخم. نيف. ايه يلا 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 يلا، ايه يلا يلا. نيف. نيف. ايه نيف، كم مرة قلت لك اقعد مشان تدرس؟ قلي لشوف انت ليش ما عم تدرس؟ ما بدي نفذ يلي عم تطلبيه. يلا اسكت والا رح اضربك على وشك. تعال بس خليني طالع حجرتي من هاي الغرفة. نيف. نيف ماشي، ما رح تلاقي حجرتك ابدا، وهي عقوبتك لانك ما عم تسمع مني. نيف وقف لشوف. نيف قوم، نحن مو قاعدين ببيتنا. إذا ضليت عم تأذي رفيقك رح يطلعنا أكيد من هون ورح نرجع على بيتنا. لا أنا بدي أجيب حجرتي. نيف خلص اسكت، تعال وبلش دراسة. عم تفهم؟ يلا يلا. أهلا وسهلا، تفضلي تفضلي تفضلي. ليش تعذبتي؟ كنا اجينا لعندك. لا عمو ما في أي مشكلة، بصراحة هن بس حابين يشوفوا آلاتك الموسيقية، لأنه المسرح رح يتجهز على حسب الآلات اللي أنت رح تستخدمها. حقيقة أنا ما عندي إلا هالآلة القديمة وصوتي، أنا ولا مرة عملت عرض بأكتر من هيك. حلو عمي، شو عم تطبخوا؟ من ريحتها مبينة كتير طيبة. يا جولي شو عم تطبخي؟ فطاير مقلية. باينتها طيبة. ماشي عمي، قلن شو الآلات اللي بدك ياهن ونحن رح نجيب لك ياهن كلهم. ايه طيب. ماشي.
تفضل. أنا متأكدة كتير إنه طعمة هالأكلة طيبة مثل ريحتها تماماً، مو هيك؟ ايه مثل ما بتكون. إذا ما في مانع بتعلميني كيف ساويها؟ ليش لا؟ أنا رح أجيب لك الكرسي لهون. أنا رح أعمل كل شيء، حجهز كل شيء. شكرا لك. تفضلي. وأنت عليك تغني بطريقة منيحة، كل شيء رح يكون تمام. لازم انت لازم هيك الوضع تمام. رح نحط الآلات بشكل دائري. بتمنى يكون شيء منه. هذا بيسرني. الوقت المثالي للهجوم، هلأ لازم نبلش. أول شي بنعملهم مثل الطابة وبعدين نقليهم بالزيت. بعدها بنعمل القطر وبنغليه بالطنجرة وبنحطهم. ايه اتفقنا. لازم يكون كل شيء ظابط. هيك بتدوريهم مثلي. هذا كثير منيح. شكرا لك. أنت خبرة أنا رح أعمل كل بالتجهيزات. شيء. ايه تمام. ايه بسيطة، كل الأمور بسيطة. يعني بهالشكل هذا رح يعجبكم عزفي وصوتي. مثل ما حكينا لازم نركب الآلات. شو صار لك؟ شو هاد؟ سلامتك. ماما أنا آسفة كتير، أنت ليش ما انحرقتي. انتبهتي؟ ليش ما انتبهتي؟ إحنا لازم نروح على المشفى فورا. انت حرقتي رجل امي. انت وحده مو منيحه وسيئه، انت حرقتي رجل امي. اسكت يا ولد. أنا عن جد ما سويت هالشي، صدقوني. هو ما بيعرف شو عم يقول، أنت لا تردي على حكيه. سكوت. نحن لازم ناخدها على الدكتور هلأ فورا. لا تروحي ابدا مع هي السيئه يا امي، هي وحده قويه. تمام، معناها رح جيب معي قائمة الضيوف. صحيح، أرشي وين راحت؟ على مهلك على مهلك. هالولد المزعج رجع اجا. نيف استني ماما، انا بدي اروح معكم. ماما ماما نيف ماما. نيف ماما نيف، شوفي حبيبي. قلي. يلي اسمها أرشي حرقت لها رجلها لأمي. شو؟ شو هالحكي؟ شو أنا صار؟ بعتذر. نيف تعال، ما في شي، الزيت وقع على رجل كنتي ونيف عصب كتير ولحقن لهون. شو؟ اهدى اهدي يا بنتي اهدي، لا تخافي. شوريا، أنا بعتذر إني رحت بدون ما خبرك، بس انحرقت رجل أمه لنيف بالزيت وأنا أخدتها على المشفى. بس ليش نيف عم يقول إنه أنت حرقتيها؟ شوريا، ليش لحتى أعمل هالتصرف هاد؟ شو رح أستفيد من هالعملة؟ هي كانت عم تعلمني كيف بساوي الفطاير المقلية، وفجأة انقلبت الطنجرة، بعدين انسكب الزيت المغلي على رجلها وانحرقت. لا طولي بالي. أنا بعتذر كتير على اللي صار. أخدتها فوراً على المشفى أقول لنيف إني ماني سيئة وما عملت شي بنوب. أنتوا على أي مشفى رايحين؟ جاي لعندكم. لا ما تقلق، ما في داعي تجي، كمان بنفاري راح معنا. أنت خليك مع نيف، هالشي كتير مهم. طولي بالي. ماما أنا بدي أروح لعند أمي. ماما نيف خلص ابني. ماما نيف تعا حبيبي، مو أنت بطل أمك؟ ليك أمك انحرقت ومع هيك هي ما بكيت، حاجة تبكي أنت. هلأ شوي وبترجع. أنا بس بدي أروح لعند أمي.
يلا رح نخلص. هذا صوت النار، معقول يكون جاي من البيت؟ ليش أنا ما عم أقدر أتذكر؟ ليش ما عم أقدر أفهم شيء؟ خبريني، راح الوجع؟ ارتاحي. على مهلك يا بنتي، على مهلك. بنتي، انت منيحة؟ هي رح تتحسن. في أدوية مشانها، أنا رايحة أجيبه. شكراً كتير إليك. اهدى شوي. مثل ما أنا قلت لك على التليفون، وقت رحت على بيت ميهيك عرفت إنه انكسر عندها عظم الكاحل وحطوا لها صفيحة لحتى يلتحم. إذا كانت فاندانا هي ميهيك رح نتأكد من تقرير الأشعة، هي اللي رح تكشف هي الصفيحة. هالشي كتير مهم دكتور. أرشي، أنت رفيقتي، لو سمحتي بس هذا الشيء لازم يضل سر بيناتنا. أكيد دكتور، وثاق فيني. طيب، رح جيب التقرير لهون. أكيد ما نامي هيك. لا مستحيل. هي التقارير. أنا ما عم صدق، كيف صار هيك؟ لا هالشي مستحيل، فاندانا وميهيك نفس الشخص. بكفي، خلص اسكت. أسرع وافتح لي الباب. انبسطت مو هيك؟ رح تفوت وتجيب ألعابك. ايه ستي، مبسوط كتير. رح رد عليه. ألو؟ هو منيح، بس بالأول هو بكي كتير. كيف صرتي؟ ستي أنا بدي أحكي مع أمي هلأ. ايه خدي نيف، احكي مع أمك. ماما أنت عم تتوجعي شي؟ لا حبيبي أنا ما عم توجع، أنا كتير منيحة. نيف دير بالك على حالك. ايه شكرا يا بطل. أهلا وسهلا ستي، وأخيرا رجعت لي حشرتي المفضلة.
جدي قال لي إنه لازم تاخدي من هذا الدواء ضروري، حتى لو كان طعمه مر لازم تتحمليه لحتى تطيبي. حاضر ابن الدكتور، مثل ما بدك. شو انت مو شايفه قدامك؟ ماما أنا حابب أحكي لك حكاية. قديش مبسوط فيكي، بس بصراحة هو عذبنا كتير وقت انتي كنتي بالمشفى. منيح انه سيد شوريا انتبه عليه كتير، وإلا ابنك ما كان رح يرد على حدا. عمو شوريا البطل جاب لي حجرتي المفضلة من الغرفة، أنا أكتر شخص بحبه. الحجرة يلي بلعب فيها عن جد كتير بحبها. ايه أمي، وانتي اللي لي شو أكتر شي بتحبي بهالكون؟ أكتر شي؟ أكتر حدا بدللني بهاي الدنيا وأكتر حدا بيحبني هو نيف. بس أنا ما بكون غلط، أنا نيف بكون. غمضي عيونك، أنا هلا حابب ألعب معك لعبة. ماشي. غمضي. هلا فتحي عيونك. انت سويتي لي اياها لهي نيف؟ ايه نيف يلي عملها. نيف لافز ماما بظن انه الناس بيصيروا اذكى وقت ياكلوا ضربة على راسهم. ما كان فيكي تقراي انجليزي من قبل، بس بعد ما انضرب راسك بلشتي تقراي انجليزي. نيف معه حق، انا كيف قدرت انه اقرا هلا انجليزي؟ قبل ما تتذكر اي شيء انا لازم لهيها بشي شغله. حاجه تزعج امك، خليها ترتاح وتنام. تعا معي لبرا، يلا قوم. الحياة هون بدلهي غالية كتير، يعني مثلا سعر البندورة كتير غالي، ما أنا متاحة لناس مثلنا، مو هيك يا بنتي؟ مزبوط يا خالتي، هي مدينة والمدن بتكون كتير غالية. لازم ترتاحي. ايه يلا يلا امشي معي. لك انت عمية مو شايفة قدامك؟ كيف قدرت تتخطى الموت؟ أنا ضربتها على راسها بالعصاية وكمان دفشتها على النهر. إذا بتكون هي مهك معناها لمين الجثة اللي التقت كانت بتشبهها كتير. مين بتكون؟ إذا هي مهك ليش ما عم تخبر الكل؟ ليش الصفيحة المعدنية على كاحلة إذا ما كانت هي نفسها؟ أنا لازم أعرف بأسرع وقت هي مين بتكون وشو بدها. لازم انهي هالموضوع بسرعة. نظفت البيت امبارح، بس هالعنكبوت هاد رجع عمل شبكة مرة تانية بالزاوية. ماشي. شو هاد؟ مبين انه في صورة هون.
موجودة بهي الصورة. إذا مندار بيشوف هي الصورة هو أكيد رح يفهمني غلط. شو هاد؟ شو اللي عم يصير؟ رتبهم منيح. طيب ولا يهمك، أنا بزبطها. ماشي. خلص لا تاكل هم. أنا ليش حاسس إنه مهك عم تناديلي؟ فاندانا، أول شي قولي لي شو صار؟ ليش متلبكة كل هالقد؟ فاندانا، خدي نفس عميق، خدي نفس عميق، اهدي واحكي لي شو صاير معك. رجلك محروقة، خبريني ليش هيك عم تركضي؟ خبريني شو صاير؟ شو هي؟ شو هي؟ قولي لي هي الصورة من وين اجت؟ قولي لي. هي مستحيل، معقول حدا يعمل فيني هيك مسحة غليظة كتير؟ أنا ما عم أفهم شي. ليكي بترجاكي احكي لي، أكيد بتعرفي شو القصة، احكي لي بترجاكي خبريني شو هالصورة أو كيف صار هذا الشي يا ترى؟ بحياتي ما شفته للسيد كنا، كيف صار هذا الشي؟ وإذا ما شفته بعمري كيف أنا بالصورة وكيف تصورت؟ تعي معي. لك انت فاتي عليك. انا عم حكيكي ردي على كلامي، جاوبيني. جيفان ما عم بتحمل تصرفاتها. نعتذر منكم، رجعوا بعد شوي، لسه بدنا شوية وقت. بعرف انك كنت تحبي مهك، بس عم تتصرفي بلا وعي، وانت بتعرفيني منيح انا ما بحب ازعجك بنوب. يعني انت ناوي تخربي حياتنا؟ جيفان شو بدك رافي؟ خلص بعدين بنحكي بالموضوع. وليش ما بنحكي هون يعني؟ هالمرة مو مبين الخناقة عادية بين عمي جيفان والخالة كانتا، لا مبين الموضوع كتير جدي. شبكي انتي ليش عم تبكي؟ شو صاير؟ الحقيقة رح تصدمك كتير إذا حكيتها. شو هي الحقيقة؟ بترجاكي خبريني بكل شي. الدنيا لعبت معنا لعبة غريبة كتير نحن التنتين. هي مهك مرت شوريا الأولانية، بس هي هلأ ميتة. ايه نهال، شو عم يصير؟ ليش معصبين؟ وليش هيك عم يتقاتلوا؟ قليلي. موهيت أخي اليوم انتقل من مدينته لبنغالور. طيب هالشي مو أحسن إله؟ ايه، بس خالتي بدها تنتقل على بنغالور للأبد. شو؟ هي ما ناقشت حدا بالقصة ولا حتى خبرت حدا، فجأة أخذت هذا القرار. ما بدها تبقى بدلهي ولا حتى هون، وخاصة بهالبيت. رجاء شوريا وعدني ما تتدخل بالموضوع، ايه؟ وإلا الأمور رح تصير أسوأ. بس هي مبينة نسخة تبقى الأصل عني أنا. تماماً، مشان هيك انصدمت هداك اليوم وقت شفتك بعيد الأنوار. أنا فكرت إنه مهك رجعت. كان لازم خبرك هالشي من قبل، بس ما كان عندي القوة لهالشي. فكري بالموضوع،
إذا أنا انصدمت من شوفة وحدة بتشبهها هالقد كيف رح تكون حالة شوريا قليلي؟ هو بعد موت مرته فقد حبه للحياة نهائياً. بس أنا حاسة حالي إني عم أطلع بالمراية. انتو نفس الصورة بس مختلفين. انتي وهي كأنه توأم. انتي بتعرفي شغلة؟ إنه شبيهتك مهك كانت بتحب الطبخ كتير، كانت مشاركة ببرنامج تلفزيوني وأخذت الأولى بالمنافسة، كانت طموحة كتير وكان حلمها تتزوج رجل أعمال مهم مثل شوريا، وأمنيتها هي تحققت. بس انتي كان حلمك تتزوجي رجال مثل ماندار وتعملي عائلة صغيرة. هي كان بدها تصير مشهورة وإلها اسم، بس انتي ما بتنتبهي لهيك قصص، لهيك ما فيكي تكوني مثلها أبداً. مختلفين عن بعض كتير. يلي بدي أقوله إنك صورة طبق الأصل عنا بالشكل، بس انتي ما بتشبهيها من جوا. عندك حياتك الخاصة وكمان عندك زوج وولد بيحبوكي كتير. هديك كانت مرته توفت وما عاد ترجع على الدنيا. مشان هذا الشي لا تخلي شوريا يشوفك ولا بأي مكان. فاندانا إذا بيشوفك رح يرجع يتذكر مرته عن جديد، ورح يرجع يدمر حياته إذا بيتذكرها بعد كل المعاناة مشان أدعمه. أنا ما بكون بس صديقته وخطيبته اللي بده يتزوجها، أنا كمان دكتورته. ما رح أقدر أتحمل شوفه قدامي عم ينهار مرة تانية. عمي جيفان استنى دقيقة. خالي كانتا أنت ما رح تتركي دلهي، هذا بيتك وهي كلها عيلتك. أنت تعذبتي كتير بحياتك لحتى أسستي حالك بهالمكان. ما فيكي تتركي كل شيء وتروحي من بيتك هيك، رح تظلمي كل العالم معك وهذا الشيء غلط. وحضرتك هلأ بأي صفة جاي عم تتدخل بأمورنا العائلية؟ كانتا أنا ما رح أقبل منك ولا أي نصيحة بتخص حياتي، خلي نصايحك تنفعك. على فكرة أنت بتعرف ليش بدي أترك دلهي وروح؟ لأني ما بقدر شوفك بقى. أنت قدرت تنسى بنتي مهك ومبلش حياة جديدة وسعيدة مع وحدة تانية. فيكن تقولوا عني إني بلا إحساس، ما أنا مشكلة عندي، بس الحقيقة إنه أنا ما عم بقدر شوفك مكمل حياتك من بعد بنتي مهك وبدك تتزوج وحدة غيرها وتعيش حياتك سعيد. مشان هيك أنا رايحة وتاركت لكم دلهي إلكم. أمي وينك أنتي؟ إيه نيف جاية. ليكي بترجاكي ما تقلقي، ما رح يصير شيء أبداً. أنا بوعدك إنه السيد كنا ما رح يشوفني، لأني أنا عملت السنة الماضية حادث كتير قوي أثر على راسي، ولهيك فقدت ذاكرتي من وقتها. مشان هيك مبين ماني مرتاحة وعم دقق بكل شيء، بس أنا رح أتعافى لأنه معي كل عائلتي جنبي وعم تساعدني، وعندي ابني نيف كمان. خليكي منتبهة إنه ما تخلي حدا من عائلته كلها كمان يشوفك. شوريا وكمان عائلته لسه ما فاقوا من صدمتهم بفقدانك كل هالوقت هاد. إذا هلأ بيشوفوكي رح خلص لا تاكلي هم، ما حدا رح يشوفني أبداً. ما رح خلي السيد كنا يشوفني، أنا بوعدك بهالشي. ما تفكري بالقصة. خالتي أنت ما رح تروحي لمكان، هون بلدك وقضيتي كل حياتك بهالمدينة هي، منشان هيك ما رح تروحي. أنا اللي رح أترك هاي المدينة كلياتها، وبوعدك ما عاد تشوفيني بعد هلا. هذا وعد مني إلك. رح أنهي أموري هون وسافر لمكان تاني خلال كم يوم.
شوريا انتي انسي كل شي هلأ وركزي منيح على عرسك. انتي بتعرفي في شي كمان مهم بتتشاركي فيه مع مهك. اثنيناتكن بتملكوا قلب كتير طيب، وسعادة غيركم بتهمكن أكتر من سعادتكم. شكراً إلك. رح أعمل كل اللي بقدر عليه حتى ضل مع شوريا كل حياتي. ما حدا لازم يعرف هي الحقيقة. لازم أتزوج من شوريا بأسرع وقت، وكمان لازم خليهم يرجعوا كلهم على ضيعتهم. تمام. بعتقد اتأكدت من كل الضروريات. لازم نعقد الزواج خلال 3 أيام، أو بدكم تنتظروا لبعد 7 شهور؟ معقول يا حكيم؟ كيف بدنا نخلص ترتيبات بهالمدة؟ 3 أيام كتير قليل، كيف الواحد بده يجهز لزواجه بهيك وقت؟ لو سمحت حكيم خليك عملي، أكيد في وقت تاني. إيه ما في طريقة غير هيك، ما في ساوي شيء. لو في مجال كان قلنا الحكيم هذا الشيء، أو بعد 7 شهور. معقول ننتظر لوقتها؟ هالشي مو معقول. هريش، كارونا، شو رأيكم؟ إذا الواحد معه مصاري هي الترتيبات بتصير ب3 ساعات بس، مو محتاجة ل3 أيام. معك حق أستاذ، إذا في إرادة رح نلاقي 1000 طريقة لنحلها. معناها تمام، بس بقي موافقة شوري. أنا موافق. ورح جهز حالي بسرعة خلال هاي الفترة. هيك ممتاز، تماماً هذا اللي بدي إياه. بعد 3 أيام شوريا رح يكون إلي. بعد هذا الزواج رح انتقل على مومباي فوراً وللأبد. بدك تنتقل على مومباي وللأبد؟ شو قصدك؟ هذا مو وقت المزح أبداً. الحقيقة إنه ابنك بيحب المزح. عارفان شو قلت؟ رح فهمكم القصة، بس قراري هاد قرار نهائي. بعد زواجي من آرشي رح ننتقل على مومباي، ورح نعيش هنيك على طول. بدك تنتقل على مومباي؟ قطعت وعد وناوي أوفي فيه عن جد. أنا إذا ما بترك هالمدينة هي فخالتي كانت رح تسافر منها. ما رح أسمح لهذا الشي يصير. شوريا، أنت عم بتفكر بكانتا وعيلتها يتركوا المدينة، ومانك عم بتفكر فينا أبداً؟ هذا مو عدل أبداً ابني. لا أمي، هذا مو غلطهم، أنا اللي عم أغلط، وأنا اللي خلفت بالوعد اللي قطعته. أمي، أنا فقدتها لمهك. كمان أمي لا تخافي، أول ما أنتقل على مومباي وأسس شغل منيح هنيك رح جيبك لعندي لحتى تعيشي معي أمي. بس ابني. ومو بس هيك، أنا رح ضل أتذكر مهك إذا ضليت بهي المدينة. أنا بعرف إنه كنت لازم ناقش هالموضوع معكم. ماما كمان أنا ما خبرت آرشي بهالقصة، صدقيني. ما في ضرورة أبداً إنك تخبرني. أنا بدعمك بأي قرار أنت بتاخده. أمي، بدي منك توافقي على قراري هاد لو سمحتي. أمي رجاءً تقبلي الموضوع، كرمال عيلتها لمهك وكرمال مهك. فيكي ما تسامحيني إذا بدك، بس رجاءً خليني أنفذ وعدي. أمي رجاءً. طيب، رح روح خبر العيلة.
خالتي، نحن بهالحياة لازم نتعود على كل شي. لا تقلقي، مع الوقت هالشي بيصير عادي. أنا آسفة شوريا، كل شي صار على السريع. ما في داعي للاعتذار أرشي، هذا الشي مانو غلطك. أرشي بدي أقول لك شغلة من هلأ، هذا الزواج ما بيهمني، بس أنا عملته من شان عيلتي وبس. رح أبذل جهدي لحتى أكون شريك حياة منيح مو أكتر، بس مستحيل إني أحبك. ماني متأكد قديش رح نضل مع بعضنا. أنا بعتبر إنه مهك هي حبي الوحيد وكل حياتي، وهي الحقيقة ثابتة عندي وما رح أقدر أغير هالشي. بعرف إنه مهك ما عاد رح ترجع، بس الوقت اللي قضيناه سوا أنا وهي مستحيل أقدر أنساه. ومع إنه هي مانا موجودة هلا، بس أنا حاسس إنها قريبة وعم شوفها. على الأغلب أنا عم بتخيلها، بس إحساسي هي حقيقة. مهك بدي اقتلها. ما رح اسمح تجي قدام شوريا، وما رح خليها تدمر حياتي بعد كل اللي عملته قبل ما تبلش. أرشي، أنت منيحة؟ أنا كتير آسفة شوريا، ما كان قصدي. مثل الفازة، في كتير شغلات بتنكسر كمان. وقت بتحاول تجمع الشي اللي انكسر ما بتقدر أبدا، مثل الذكرى. شكراً أرشي، أنت لطيفة. بتمنى لو أنا بقدر فعلاً أقدم لك اللي بتستحقيه. أنت معي، وهاد كل اللي بدي إياه. بس انتبه على حالك، أنا رايحة. رح أعمل اللي بقدر عليه حتى تبقى معي طول العمر. رح أعمل كل شي حتى خليك تنساها وتطالعها من حياتك. أنت رح تكون إلي أنا، أنت إلي أنا شوريا. ايه انت يلا اطلع من هون. ايه ماني رايح، بدي فوت لجوا هلا. انت بتعرفني حتى تمنعني؟ انا متعاهد الاكل بهذا البيت، ما رح اطلع لبرا. يلا اتركني بدي فوت لجوا، اتركني. بس انت مقيم ببيت الضيوف، لازم ترجع هلا على غرفتك. اتركني، بعد عني. يلا روح من وجهي. هالزلمة مقرف. هاي الحلاوة أمي عملت لي إياها.
الحلاوة كيف طالعة؟ كل لسه بترجع. إذا بتحبني كمان كل ما تترك منا أي شيء. طعمة الحلاوة مثل اللي كانت تساويها مهك، عن جد مو معقول. مين؟ في بنت ردت على التليفون وصوتها كان كأنه نفسه صوتها لمهك. مهك هي الحلاوة أمي اللي عملت لي إياها، بس جدي أخذها مني وعطاها إياها. معناها أمه لنيف هي بتكون مهك. مهك تعي يلا. هاي الليلة ما حدا رح يزعجنا أبدا طول الليل. لك يلا لا تعذبيني. عمل لك خدي شوي. تعي. فقير